السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جينا نتكلموا على هذا الفقمة، يقولوا له الشيخ الفزازي تاع المغرب، هذا الذي قال سأشجع الكونغو قالبا وغالبا وقالبا، قال يشجعها من قلبه. صحيح، هذا الفقمة ويدعي أنه إمام ومفتي في المغرب. هذا مو مفتي ما والو، يتدخل في الرياضة ولحيته طويلة ومدخلي. هذا الجاهل الفقمة قال لك ندير مع الكونغو قالبا من قلبي، ومانيش نكذب عليه. كاين فيديو تشوفوا فيه باللي هي صريحا يقول باللي يحرض على الجزائر ويقول لك ما تشجعوا الجزائر وحرموا عليهم تشجيع الجزائر. هذا الفقمة قل له يا الفقمة تبقى فقمة طول حياتك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.